السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناة المعلم للصيانة. هذوما الكرتيرات اللي خدمناهم في الجزء الأول. اللي ما تفرجش في الجزء الأول اللي متاعو موجود في الوصف. برشا يتسائلوا، برشا كتبوا في الكومنتات النهارين اللي فاتوا وقتاش يهبط الجزء الثاني. خلنا نعملوا لايكات. الجزء الثاني هبط، نحب هجوم شرس على البوطون متاع اللايك. نحب نجيبوا 1000 لايك للفيديو هذايا. فيديو اليوم موديفيكاسيون للكلابي. هذايا البلاصة وين تركب الكلابي. الشير هذايا كلينا فيها، والشير هذايا مازالت باش ناكلو فيها تو. هذايا المدخل متاع الكربيراتور وين تركب الكلابي. حفرناها بالشنيور. لازمنا الشير هذايا نخدموها كيفها بالضبط، نقصوا فيها نوسعوا فيها باش يتيحوا الزوز نفس الديامتر، يوليو كيف. باهي خلينا نقيسوا الديامتر متاع الشيرة اللي خدمناه قداش. كما تشوفوا 16.2 16 مليمتر فيرجيل 2. الشيرة اللي مازالت نقيسوها نفس الشيء، ديامتر متاعها 11.1. هذايا باش نقصوا فيها كما اختها يتيحوا الزوز كيف. ريتوها لهنا. الزايد هذايا باش نحيوه بالشنيور ناكلو فيه. الهدف من الموديفيه هذايا نكبروا مدخل الهواء. هذايا البلاصة الكلابي تركب لهنا، تركب فيها الكربيراتور. من هنا يدخل الهواء للموتور للمحرك. كي نوسعوا فيها البلاصة هذيك كما تشوفوا قداش ولت واسعة، تولي كمية أكبر من الهواء تدخل. نقيسوا الديامتر متاعها كالعادة. كما تشوفوا 16.3 16 مليمتر. كانت قبل 11 مليمتر. لهنا نفس الشيء، لازمهم يبداو الزوز كيف 16.3. باهي تويكا نجيو للبيبة. هذه اسمها البيبة. هذه مش دوريجين كما تشوف مسكرة، النقبة متاعها جويدة مرة واحدة. شوف الديامتر متاعها حتى أقل من الدوز 11.2. معناها ريت الدوريجين تبدا الديامتر متاعها 12 دوز. هذوما مش دوريجين يبداو النقبة متاعها جويدة. هذايا تنقولكم الحل متاعها كيفاش الموديفيكاسيون اللي باش نعملوه لها. كانك التو مازلت ماكش مشترك، ابوني للشين يوتيوب، فعل الجرس باش يوصلك جديد، لايك للفيديو، كومنتير كان عندك سؤال ولا استفسار. هذه الموديفيكاسيون متاعها باش نقصوها، نحشوها بالمناديسك. هاكا سيي قصيناها حشيناها. نحينا البلاصة الضيقة هذيا، الغرجوت هذيا نحيناها، نخليوها سامبل كيما نكايا. بعديك ناكلو فيها شوية بالشنيور. هاكا سيي وسعناه جوها باهي. اللي ماهوش فاهم فاش قاعد نعملو تو يتفرج في الجزء الأول اللي متاعو في الوصف. نقيسو الديامتر متاعها كما تشوف 17.4. قبل كانت تذكروا 11 فيرجيل ما نعرفش. نشوفو نزيد نعاودو نقيسو 11 مليمتر. تويكا ولات 17 مليمتر. توا نجيو الأهم جزء في الفيديو اللي هو الموديفيكاسيون متاع الكلابي. هذايا اسمها القزلالة، هذايا اسمها الزبابة. الزبابة والقزلالة هذوما ما عادش نحتاجوهم هذوما. هذايا الريشة متاعها مكسرة. حاشتنا بالفلاسكة هذايا، حاشتنا بالقزلالة هذه باش نخدمو عليها الموديفيكاسيون. ناخذو كلابي متاع سكوتير، هذايا متاع بياجو،
تاع نيترو زادا تمشي. المهم تبدا كلابي كبير كيما هكايا، اي كلابي متاع سكوتير يشبه لهذا نجمو نخدمو عليه. نحيو الريشات متاعو والقزلالات متاعو، هذوما باش نركبوهم في الكلابي متاع 103. ولكن قبل ذلك اعمل لايك، كان ما عملتش لايك من بقيلة اعمل توا لايك بالرسمي. كان ما توصلش الفيديو هذايا 1000 لايك راني باش نكرز على الاخر. لازمنا 1000 لايك باش نهبطوا الجزء الثالث باش نعملوا فيه موديفيكاسيون للومبرياج. على هذاك اللي ما عملش لايك يعمل توا لايك. باهي الموديفي متاع الكلابي تويكا جينا للباز متاع الفيديو هذايا باش نحلوا فيها بلاصة الريشات لهنا، نربعوهم نكبروا في الديامتر متاعهم ونردوهم مربعات هكا باش نيور ناكلوا فيهم، نرشموهم وناكلوا فيهم. باهي ريتو كيفاش وسعنا فيهم كيما هكايا بالضبط. نخدموهم كيما هكا. من بعديك ناخذ رخامة ولا حاجة مستوية نحط عليها طرف كاغ تحرش، تبقى كاغ تحرش 220 ولا كاغ تاك الجويد، ونحكو الكلابي باش يتنحك هاك الزايد متاع الشنيور هذاك يتنحى ما يبقاش واحد في الكلابي. من بعد كنركبو الريشات يولي يعمل لنا مشكل. ناكلوها بالكاغط باش كي تركب الريشات معناها تسكر على الهواء كومبليتمون. فهمت كيفاه؟ ذريبة كاغط ما نكثر الهاش هكا جوها باهي. هذايا الكلابي متاعنا موديفيكاسيون ولات اكبر تدخل اكثر هواء. نقب متاعها وسعنا فيهم. البلاصة متاعها لهنا في الكارتير زادا وسعنا فيها كيما ريتو، ركبوها كيما هكايا. هذايا الكل تابع بعضه، ما نجيش نخدم حاجة ونخلي حاجة عبارة ما عملت شيء. هذايا البيبة كيف معناها، وهذايا وهذا الكربيراتور الكبير اللي باش نركبوه. هذا يعني اليوم الموديفيكاسيون تاعنا سيء. ياكا هوش نزيد له خي اللي ما عملش ابوني يعمل ابوني، ولا ما عملش لايك يعمل لايك، واللي ما بارتاجيش يبارتاجي. الى اللقاء، نتقابلوا في فيديو جديد.